चलो الله يتقبل. جروب جروب هنا سيارة سلام نبي سيدة جروب هنا سيارة. الله يرضى السيارة من هنا الله يرضى عليك. يا نبي سلام عليكم يا رسول يلا ضيف الرحمن يلا لو سمحت يلا يا اخوان. يلا يا ضيف الرحمن. يلا يا ضيف. معك يا هلا دقيقة الله قبول إن شاء الله. الحمد لله الله شكر هيك ما شاء الله ما شاء الله. يلا يا شيخ يلا.